هلا، شلونكم؟ وصفتنا اليوم ناجتس الدجاج بطريقة كلش سهلة وكلش طيبة. أهم فقرة بدون بيض. أغلب الأطفال يحبوها، فتقدرون تفرزوه وتحطوهم وياك وجبات المدرسة، كلش راح تعجبهم. كيلو صدر دجاج مقطع، خليت له مجموعة بهارات راح اكتبها اسفل الفيديو. صمونة كهربائية وحدة منقعة قطعتها، وخليت شوية صويا صوص يعني خاشوقة، إذا ما عندكم كلش عادي، بس هي موجودة بالأسواق وسعرها مناسب، ورشة ملح. فرمتهم محضرة الطعام وشوية بإيدي زيت عجنت العجينة. إذا شفتوها لينة وما تسيطرون عليها دخلوها بالفريز شوية بس تلزم حتى تقدرون تستخدموها براحتكم. تخلوها بأي كيس أو ورق زبدة أو أي صينية يعني بحيث ما تلزق، تسووها طبقة واحدة، السمك مالتها متوسط، لا خفيفة بحيث يعني راح تيبس أثناء القلي، ولا ثخينة بحيث تبقى معجنة. أنا قطعتها بهالقطاعات موجودة يعني حاجة بألف، أو تسووها بهالشكل هذا، همينة طريقة كلش سهلة، سووها مربعات صغار. طبعا بعد ما شكلتها راح أسوي خليط اللي أغمس بيه اللي هو حليب سائل، راح اكتب لكم كل المقادير اسفل الفيديو. حليب سائل وشوية بابريكا وطحين وفلفل اسود وملح. غمستها بالخليط وبعدين بالبقسم وبعدين قليتها. جربوه وان شاء الله يعجبكم. عوافي.